جفنك يا شمس نشب حريقه وظلي بغبوش الرمل ضيع طريقه دايه وجفنك يا شمس نشب حريقه وظلي بغبوش الرمل ضيع طريقه والدرب ناسي والنجم ناشف بريقه عالوين يذكر هالنجم أنس ورفيقه تعاود نورة وتشعلها. لا لا ما يهم، نار اشعلها من حالي يا ولاد. خايف عليك العسيس هيحر عيونك. هل يشعل نار لابد ينكو بحر؟ يكفيك شرها يما. الا وين يا صافي؟ قلت اطلع تفقد المراح، يعلم الله كثريش مقدر لغيب عنه. يعلم الله يا ولادي يا صاف انه قلبي ما يطوعني انك تغيب يوم عن عيني. وش طالع بيدي هيك انت وابوك واتكم؟ يلا ولن غبت قد ما غيب يمه، يظلاه قلبي معكم. يسلم قلبك. انت تدرين محبتي ليكم بكل مخلوق بالارض والكل حبة رمل بديره. اللي يحبها لو ديرته يغيب عنهم من الحول للحول. ما هي القرايه يمه؟ يقطع القرايه ويومها، طول عمرنا عايشين من غيرها وحنا بخير من الله. الدنيا يمه كل يوم تغير وكل يوم ينولد تحت هالسما سلاح جديد، والعلم والقرايه سلاح الايام الجايه. ويش ودك هيك انت وابوك واتكم؟ خلص اخير طريق. هذا ابوك خلالك الفرصة الشيمة، ترى كان حاس انك ودك تفقد المراح قبل تمشي. وين ابوي؟ وين راح؟ طلع مع خويك سهل العلا. هو سهل عاود من المدينة؟ ايه يا ولادي عاود، وجاب معه حق السمن وشوية غرفان للربع موصينه عليهم. كان انتظر شوية تشوفه قبل يطلع. منو؟ اثني ابوي وسهل. ابوك وانت ادرى بي يا وليدي، تهون الدنيا عليه وما يهون عليه يشوفك تفار يدار عيونه عنا كل ما قرب سفرك.
وسهل عاود وتشوفه. يصير خير يما. رحمتك يا رب، الله يجيب اللي بيه الخير. خير ان شاء الله. سلامتك. وينه؟ منو؟ اخويا الشيخ غزوان طال عمره. بي شي؟ ما بي خير. سلامتك. وينه؟ طلع من حين، ما يطول. تفضل. لله ما يخالف. وين ودك؟ ودصل اشوف ام مرقي روح بعد عادي خير. زين ولدك صافي. علامة. وينه؟ يا مرضوه نوره، هاتين هاتين. جاي يلا. جاي جاي جاي. نهب حيلي. انقسم ظهري يا حيف على الصبايا. وانا بعمرك ظليت ازم اكثر منهن وما تندع عني قولي طاخ. كفاك الله قولي طاخ يا عمه، طول عمرك بنت الشيوخ وحرمه شيخ بعد. ما لقيتي غيرهن يا نورة؟ ها؟ أقول ما لقيتي غيرهن. هذول عودهن ضعيف وما بيهن حيل بنو. يا ذوين قبل سخنن حفنة مي. بلعون يا عمة، ما خليت من جهدي وهذا اللي حضيت بيه. زمي معي زمي. حطبت لكو؟ بي عندنا تالي عيدان يكفي حاجتنا. أجيب لك إياهن يا عمة رضوى؟ للا ما لهن لزوم، خلهن لكو. هو لمي هالجمرات حطيهن بالنقرة لدلال القهوة. ما شفتي ولادي صافي بطريقك؟ شفته كان الظهر الشيمة يطارد، تقولي هي سابقة الريح. خمدن هالجمرات يعاود ان يحمل. ابوك واخوك مشعل بالبيت؟ حين طلع كان ابوي بعده. واخوك مشعل طلع ينشر الحلال؟ طلع. اظن يا عم نظر. اي هون طرم، ما سمع وش قالوا له؟ والله ما ادري يا عم نظر. الشيخ سحوم قال له يجمع الحلال وما ينشر بيها. يعني مو عاجبك؟ أنا انطيتك اطلبك اللي يرضيك ويوفي حاجتك طال عمرك، انطيتك وماني طقت. المهم يا مرقيط انك ما تنطقي. بس عاد يا خوفي. خايفة لا تنطقي؟ لله طال عمرك لله. خايف انك ما تطمن لسكوتي تقوم تسكتني. يا حيف عليك يا مرقيط يا حيف.
مالك ثقة بسحوم يعني؟ هاتي خذي عساه يرضيك ويوفي حاجتك. مكثور الخير طال عمرك، مكثور الخير. نسلم عليك. هيا نورة. عواف يا نورة. يا هلا بسلمة. ايه وين وديك بالظهر الحراقة؟ سلامتك. اي بس قلت هيك يعني. يعني تحشمي لتقولي انك رايحه تشوفي طليبك قبل ان يمشي باكر للقراي. مراك تحذاه؟ ايه مرقت. شفتينه؟ ايه شفت. وين ودك؟ انا بعدني ما قلت لك وين شفته. قولي الله يخليك قولي. الصحيح انا شفته يطارد بظهر الشيمه. بعيد؟ ايه بعيد، بس الحين تلقين قلبه رد من البعيد البير المي. قالت يعني؟ ها إلا، من يدري بحالك ويقرأ فكارك غير اللي قلبه محروق مثل قلبك. نسلم عليك. يلا يسعد كل القلوب. يجوز طول قلبه دور بس سعد. مشعل وش جابك على هالديرة؟ مثل ما انت شايف ورا حلال الشيخ غزوان. انا ما قلت لك من الامس تجمعها وما تنشر بيها؟ انت قلت لي منشر بيها برض الواحة. انت ما قلت لي. وش قلت لي وما قلت لي؟ انت مخبول. مخبول؟ ايه لو ماك مخبول ما نشرت بحلالنا بالارض الماحلة. ايه حلالكم. يلا يلا اجمعها سوق على المضارب. يلا امش. تامر تامر يا طويل العمر. الحين اشوف سهل العلال المعاود ادزه عليك ويساعدك انت وابوك بجز السوق. تامر تامر يا طويل العمر. ارزوم الصوف باكر ينزل المدينة. اخونك عالشهر يا ولد. ادمي شه ابوك. بالله مش يا ابوي. انا ابوي رعيان الحلالكم حلال الشيوخ. وانت بعد انت يا سحوم يا الغبي طول عمرك تهمل بالمدينة عاود تتحكم بينا. اشرب يا سلمى، تراك عطشتي بالمشوار. يروى قلبي حين تشوفك عيوني ما تعود بيل المي حاجه. اشربي باكر ما تلقى بلنديني مثل مي تبيارنا. مي تبيارنا ظلاه معي وين ما رحت. ظلاه تسبح بعروقي وترويني من الصبح والناس تسال عني وانا اسال. صارت قصيد على لسان عروق. وين صافي وين صافي؟ تدري يا صافي ان القصيدة الوحدة صار لي اكثر من معنى. كل ما سمعت احد يقول وين صافي القى للقول معنى جديد. تاري الناس هي اللي تمطر القصايد معاني. عجوز في روسك شيم هي من حالها ما قالت وين صاف. تراك من الصبح ما فارقت. تدري تدري انها حاسة انك ودك تمشي. حاسة انك قاعد تودعها. لسانها سبحان ربي هو قادر يقول اللي بقلبه. بس عيونها تنطق وتقول وانت ساكت ساكت. الدمع بعيون شيمة
يحرق لساني يا سلمى ويوقف الكلمة بحلقي ويغرق قلبي ببحر مالح. سلامة قلبك. العيون يا سلمى هي قناديلة اللي تنور قدام الطريق وتردني قبل أتوه بعتمة الدنيا الواسعة، وأقول لشيمة هات عيوني تشمع عيوني تنشوف. لا تبكي يا شيمة ولا تغبش النظر بدموع. وردت شيمة عقولك ليه؟ ردت قالت روح تفقد المطارح والمراح اللي تعز عليك قبل نتسافر عنها وتغيب. وقالت لك شيمة انك تخلي المطارح والمراح تعز عليك اكثر مني يا صافي. انتي انا ما اقدر اودعك يا سلمى. الانسان يودع على اشياء اللي يقدر يعيش وهو بعيد عنها، واذا الله يشتاق يعود ليها. ما يقدر يودع قلبه اللي يعيش بيه، ما يقدر يودع عقله اللي يهتدي بيه، ما يقدر يودع عيونه. يسلم قلبك وعقلك وعيونك. يسلمك ربي. تدري انك تخوفني بكلامك؟ انا مخلوقة ضعيفة وجناحي طري، خاف اني ما اقدر اوفيك حقك. لا تقولي هيك يا سلمى، ريشتن واحدة بجناحك تقدر ترفعني لفوق وتوصلني معك للشمس العالية. ايه سوالف. وين ودك يا ولد؟ هنت ما سمعتني؟ سمعتك يا مرقيت، كفانا الله شر عجبتك. شر؟ تقول شر؟ اي هو عشب الارض صار بيه شر بعد؟ الشر مهو بالعشب يا مرقيت. وش تقصد؟ اي اقصد اليد اللي تقلب العقارب والحنشان، ما يجي منها غير الشر يا مرقيت. قل لي يا طويل العمر، هو سهل العلان بعده ما عاود من المدينة؟ ما شفته، أكيد عاود. إيه شفته عاود، حين شفته كان داير مع الشيخ غزوان عبدوت العرب. الله عمن راح منهم؟ يبا حين شفته كان رايح بيت حميد أبو مشعل. عاجبك؟ تراه راح ينطيه حصة من حق السمن الباعه سهل العلان بالمدينة. ماله حربي ينطي حميد وينطي غيره. ايه ماله، مالنا اللي يقوي بيه عين الخلق علينا يا شيخ. لا تقول يا دخيل، لانك شفت مشعل ولد حميد هذا كيف فع بوجهي لاني قلت له الوه ما تنشر بالحلال. هو ما جمع الحلال مثل ما قلت له؟ جمعها على خشمه بعد ما نهرت بيه. يا سبحان الله. قم يا ولدي يا عاكف، قمروا عبيت الشيخ غزوان شفختك سلمة، ويجوز تلزمهم تساعدهم بالذبح. زاهي والرعيان يذبحوا لهم، هذه ما هي شغلتي. ودياك يا وليدي تقف عليهم. وتقف بعد عجز الصوف قبل سهل العلان ومش علي حملونه. اي بالله امشي يا ولدي امشي. ما هو يوبا امشي يا ولدي واسمع مني. الما يمشي بشور ابوك تراه يتعب. استغفر الله، القول قولك والشور شورك يا طويل العمر. أبوك وده إياك تقف على الذبح وتسخب اللحم، تراه الليلة ضرب المناسف طايح ووجوه العرب كلها مجتمع ببيت أخوي غزوان يودعون ولده صافي. قم يا عاكف قم، خزلك ذبيحة زينة وعلمها تنحطها بيني وبينك ونقوم بيها. جنب على الخرفان يا وليدي وشوف لك جزور، ترى لي يشارك عمك الشيخ سحوم على الطعام ما يحصل غير الشوف وتالي عظام. الله يجازيك يا ابو عاكف، ولدك عاكف الثاني مهو قليل، منساه يوم مسك بيده على المنسف من تحت الرز يحسبها قطعه لحم. كل رجال قد افعالها طال عمرك ويدك كانت على المنسف. مهو كل اللحم اللي ينكال يا ولد. اللي ما يعرف الصقر يشويه طال عمرك. اللي يقرب الصقر ينقر عيونه يرميه تايه بالصحاري يا ولد دخيل. ما عاش يقربك الشر يا صقرنا وشيخ العربان. قم يا ولد امشي مثل ما قلت لك، امشي امشي. لا تواخذه يا طويل العمر،
عاكف عين ما هو قد ما قاعد رجال. يصدر منه كل هالقول ما ظل عين. هالقول لعبة القاصر عن الفعل، لعبة العيال، وعاكف بعمر وليدك. هذا لو كان لك حرمة وعيال. عمري ما قليت عقلي للحريم ولا يوم تمنيت لعيال. لا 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 يا أخي العمر لا. هذا قول كان قولك قبل، بس الحين قبل والحين وكل وقت، وخلي الناس تقول اللي تقوله. حنا مالنا ومال يقولون الناس، قولهم مردود على حلوقهم. منو اللي يقدر يقول ان الشيخ سحوم ذيب البراري ينقصوا شيء ولا يعيبوا شيء؟ اي خسر اللي يقولوا ميتي خسر. اي معروف طال عمرك انك ما تقل عقلك للحريم ولا تمنى العقب والعيال، بس عاد صار لزوم ان هالحكي ما ينقال. وباشر تعرف خيرهم وشرهم. عاد خيرهم وقبلتهم كان بيهم خير، وشرهم يا ابو عاكف شرهم ينقلع من التراب وقبل يشرش. عندي قم قم نروح على اخوك الشيخ غزوان. قلت لك عندي يا شيخ سحوم. نورة هلا بيك يا نورة. عجايب ظنت عرفتني يا سهل العلال. اي الله يسامحك يا نورة. اقول من حين ظليت عندكم مع الشيخ غزوان طول الله عمره. ادري ادري رحت تشوف ابوي. الله يسامحك. ويسامح اللي شغلين بنات المديني عن عربه ربعه. ما في شيء بالدنيا يشغلني عنك يا نورة. يا ناس انت تدريني بهالحكي وما ودك ماني قلك. هبا انت تقول وانا اصدق اللي تقوله وبس. انت ما تصدقين قولي وبس، تصدقين قلبك. هو اسألي. احصرت عليك يا هالقلب. نورة خذي جبت لك عطر من المدينة، كل ما تعطري تذكري سهل العلام. ما اقبل شي من غريب. انا غريب يا نورة؟ انا طليبك. تصير طليبي يوم تلفع ابوي وتطلبني منه نسلم عليه. انتظري نورة، اليوم الف يمكم وحكي مع ابوك واطلبك منه، بس اقبلي هذه مني. هات قبلت. ايه قال بدك تعاود باكر للمدينة؟ اي ودي انزل الصوف. خذ عطرك خذ. نورة اليوم اروح لابوك قبل لنزل المدينة، اقبليها مني. زي هذا ابوي بالبيت وانت دل بيتنا. اي دل. انا وصل الميلة لعمه نظوة وعاود للبيت نسلم عليك. الله معك يا نورة. يا ناس ضب سيفك يبا ضبه، المثل نصار كثير عليه يحمل عصا. مشعل انت خليت الحلال وعودت، وش بلاك يا ولد؟ البلا ما هو بي يبا ما هو بي، البلا بعروبنا الكثرت بيها الروس. احفظ لسانك يا ولد. عرب السيوف لها راس واحد وشيخ واحد طال عمره. شيخ واحد؟ من هو؟ من هو شيخ نعاد؟ من هو؟ من هو؟ انت سأل يا ولد. انت مخبول؟ ايه مخبول صحيح مخبول. الشيخ سحوم يقول لي مخبول، وهذا انت قلتها يوبا. من هو اللي يقولها تقنع بيها؟ من هو؟ مشعل هنا يا مشعل. اهتدي بالله يا ولدي وشوف سهل العلان وش اللي يريده. يا هلا بسهل العلان. يا هلا تفضل. السلام عليكم. وعليك السلام. هلا ببنى جويد. يا هلا وبني مهلي يا عمي. تفضل هني. الله يسلمك يا عمي، شلونك؟ الحمد لله. يا الله على ما قاعد يا مشعل. والوه ما قاعد وش بي وراي؟ اي ودنا نكمل جز الصوف تنلحق نعبيه بالخروج وطيح بيه على المدينة. قم يا ولدي الله يرضى عليك ساعد خويك سهل.
بعد بدري على الصوف، الويه مستعجلين. الشيخ صحوم قال انه الشيخ صحوم قال، الشيخ صحوم قال كل شيء مثل ما وده الشيخ صحوم. وابوي بعد يقول ما بيعرب السيوف غير شيخ الواحد. اهتدي بالله يا ولدي، اهتدي بالله وقعد. يقعد يا رجل اقعد، يما اسرع ما تهب مثل البروده. يقعد اقعد. انت يا ولدي ودك تفرق بين الاخ واخوه؟ وايش الفرق ان كان الشيخ غزوان طال عمره قال ولا اخوه الشيخ صحوم؟ ولا انا غلطان يا ولدي يا سهل؟ وايش الفرق؟ حشاك الغلط يا عمي. الفرق انت بعد يبه تسال وش الفرق؟ الفرق هان وهان، الفرق بالعقل الصافي والقلب النظيف. ما هم اخوان؟ الاخ يقاسم اخوه بحلاله وماله، لكن ما يقاسمه بعقله وقلبه يبا. والشيخه يبا، الشيخه يبا يلزمها عقل وقلب. ايه صحيح، والحمد لله شيخنا غزوان طال عمره راعي عقل وقلب مثل الشمس المطولة عيبه. هذا قول عدل. هذا ولده صافي، ما اكتسب الشمايل الزينه وراح يقرا ويتعلم. وهو الثاني غير روح يقرا. اي والويه ما يقرا، هي القرايه بيها بلا بعد؟ كان ظله قاعد بالعرب بعد ابوه ما كبر. تشوف بلاوي عمه سحوم اللي عاود علينا بعد ما شبعها ماله بالمدينه. انت علامك وعلى الشيخ سحوم يا ولد، اهتدي بالله ولا تجر علينا البلا. البلا خلكوا قاعدين والخوف معقد ركبكوا، فيصير دخيل الدخيل شيخ وولده عاكف شيخ بعد، وابن الأجاويد يقعد لجز الصوف ورعية الغنم والخدمة. إن كنت تقصدني يا مشعل بكلامك أنا راضي بقدري ونصيبي، وإن كان هل نذبحه وهم رد الغزو عن عرب السيوف هذا يشرفني يا مشعل، وما يعيبني إني أخدم ربعي وعشيرتي. حشاك العيب يا ولدي، حشاك العيب. الأصيل عمره ما ينعهم. رحمت الله عليك يا محمد العلام، عمرك ما تخليت عن ربعك وعشيرتك، وظل سيفك بيدك ترويت بدمك التراب اللي ضمك. وخليت ولدك سهل سحوم ودخيل يتجبرون بيه ويتحكموا. اسكت يا ولد اسكت، سبعك مذبح لسانك. خله يا عمي خله يقول اللي بقلبه، مشعل مثل اخوي وما ازعل منه. دير لك هوا لخويك سهل، شربوا قهوتكم وقصدوا الحلال. ترى اليد لتشتغل خيرا من اللسان اللي لعلع على الفاضي وما من وراه غير غث البال. اقعد يا ولدي اقعد. يا الله يا الله. تراني يا عمي يا ابو مشعل انا جايك براسي وبيب قلبي رجا وعلى لساني كلام. ايه تفضل يا ولدي تفضل. ديلك هاي يا ولد، وش بلاك انطرمت؟ سبعك يا سويد الوجه. خله خله يا عمي سبعك. خله يا عمي خله، الحين صدره ضيق وراسه حامي، انا الحقه وطيب خاطره. عواش الطيب خاطره هو اللي خطي وانت اللي تعذر؟ يا سبحان الله. يبا يبا وش بلاش انت بعد؟ عوافي سهل العلان. الله يعافيك يا نور. علامه صوتك سابقك. وانا جاي يبا شفت اخوي مشعل وكان يعني هو زعل من شيء؟ زعل؟ هذا انا لاحظ. سهل رايح؟ خير يوبا، هو اخوي مشعل وش زعله؟ يا ولد حمار يا ولد حمار، على هونك على الحلال. هذه ما هي حلال ابوك. وما هي حلال ابوك يا ولد خيل. وش تقول يا ولد؟ قلت أكثر مما سمعت يا كبير الأذان. أسمع أقسم لسانك بثمك لقلع
لك اياه من حلقك. اقرب علمك المراجل، اقرب. انت جيت برجليك ولا الله جابك؟ لا يا خاسي، اقرب علمك المراجل. هذا هو ولدي صافي الربع. ان كان بيه خير الخير من ربي، اي بالله، وان كان بيه شر الشر تبع بالانسان. يا سبحان الله. والله سبحانه وتعالى لا اله الا الله خلق عبده وانطاه كثير من خيره، اي بالله. انطاه هاليد وبيها من الاصابع خمسه، وكلها تنبع من كف وحده، وكل اصبع يختلف عن اخوه، وحين هالاصابع تستف جنب بعض، وحين ترد تلوه مثل الحنشان. يا سبحان الله. ها وين الخير وين الشر؟ هالحين ودي اسمع رايكو. اقول يا طويل العمر، اليد الممدوده ما تحمل الشر، والخوف كل الخوف من اليد التلوى صابعها مثل الحنشان. صدقت يا ابو عاكف، صدقت. وايش قولك يا ابو عاكف؟ باليد حين تلف صابعها على السيف يوم الحيف. والله جبتها يا شيخ اسوار. جبتها بلعون، غلبتني يا طويل العمر. السيف يا شيخ غزوان ما عاد بحيل الايام، بعد ما صار ببنادق ترمي البعيد بالنار. القصد يا اخويا سحوم ابعد من السالفه واكبر من الكلمه المنطوقه. الكلمه هي الربع مداها واسع، تجوز انها وسع الارض اللي اهتلمنا عليها. كل شيء بالدنيا معناه اوسع من جسمه. وللسبب اركضوا الخلق ورا العلم، اركضوا تيفهموا المعنى والقصد. وللسبب أرسلت وليدي صافي تعلم بالمدينة. العلامة الربع يجلي المعنى والقصد ويقرب العدل للخلق. هالقراية يا سلمة تاكل اللي يركض وراها وتضيع عمره. سلام تعميره يا عم نظر. ويش طالع بيدي هيك أبوه وده؟ يا شيخ أزمان، يا شيخ غزوان. خير يا سهل العلان، علامك ملهوف. يا شيخ غزوان، عاكف ومشعل تكامشوا بالمرأة والشيخ صافي معهم. مشعل وين ودك بالسيف يا ولد؟ دور من وجهي يبا. مشعل انت انخبلت يا اخوي. اكون مخبول ما قتلته، اكون مخبول ما قتلته. تقتله؟ تقتل من؟ اقتل الكلب اللي طرت نيابه وظن انه صار ذيب. مشعل اقتلني انا يا مشعل. الشيخ غزوان. تفضل يا طويل العمر، تفضل. رد السيف لابوك يا ولدي، رد السيف لابوك يا ولدي. ما طلعت بعد شمس النهار اللي هنسحب به سيوفنا في وجوه بعضنا يا ولد حميد. اقتل ودي لابوه بعد. اي الدنيا غاشره يا ولد، شلون حكي عاد؟ ولو بدك ايانا نسكت ولد حميد حتى تقوى عيونه على الاكثر يوما. تجنبوا يا وليدي، تجنبوا. لك تجنبوا ومن هو صار يوما تجنبوا؟ من ما صار يصير. ايش لعاد ودك اياني بدل ارفع يدي على راعي ولد راعي؟ بس افهمني يا وليدي، لو رفعت يدي على كل مخلوق اعترضني بالدنيا ما كنت حصلت اللي حصلته. واش اللي حصلته يوما؟ جنه هو الشيخه واكثر. بلا شلون؟ ايه مثل ما اقول لك، لكن انت ما انت قادر تفهمني. ايش لعاد؟ اسمع فهمك. يا ابو عاكف هذاك يدور في الربع. هذا الشيخ غزوان. يا هلا يا هلا، تفضلوا. هذا حدنا هو نقف عنده. ديرة العرب حدك وقلوبنا منزلك يا طويل العمر. ولدي يا عاكف، استقبل خويك مشعل. حركوا حبوا عروس بعض يا عيال.
ما صار بينكم غير الخير وما يصير إن شاء الله غير الخير. حبها عروس بعد عيال. ما يصير غير الخير. الحين تلقى أبو صافي راح أحمد وولده مشعل وعاد خيل وولد عاكف يصلح ما بينهم ويطيب خطرهم. هذا اللي شاطر بيه يطيب خواطر. الزوم. وش قلتي؟ هقول الزوم. خلها تنضع خير. هاضمي هو وقت المشاكل. ايه صحيح. وانت وين رحت؟ رحت ادور على ولدي في صافي بعد اللي جرح ما لقيته. وين ودك الحين؟ اشوف اخويا الشيخ غزوان لوين وصل. علامك زين روح له. هذا ابوك دخيل يا ولدي عاكف من يوم لفع ربنا ودخل علينا وهو مثل اخ الي. اقاسمه الراي والشور قبل اللقمه. وتدري يا ولدي عاكف انه ابوك هذا اللي هشار علي اني هتجوز من عمتك نضوه. هذا يا ولدي ولا يهون السامعين ولا يهون يا طويل العمر. ظل بيننا حنا عرب لسيوف وبين عرب اللي بطاح ثار. كل مقتل واحد من عربنا قتلنا منهم اثنين. يقوموا يغزونا ونرد ونغزيهم. وظلينا على هالحال ويا مرجال راح الذبح. أعوذ بالله من الشيطان. وهذا سهل العلان ترى كل هلو أبوه وعمامه راح وذبح بالغزو. إيه رحمت الله عليهم رحمت الله عليهم كانوا زين رجال. وبعد أنه لفى أبوك وصار منه وبينا بيوم قال لي تذكر يا أبو عاكف تذكر؟ إيه بلعون أذكرها وكانها صارت أمس. قال لي سمعت يا غزوان انه عند شيخ عرب اللي بطاح بنت مزيونة ويقولون عقلها فاقزينها. قلت لابوك وش النبيها. ضحك ابوك مثل الضحكة هذه وقال لي تدري يا غزوان انك تصون دم رجال عربك لأن ربك قسم لك الحلال بيها. إيه بالله أقولك الصحيح بالأولة القضية ما دخلت عقلي وقعدت يومين ثلاث أقلبها وأفكر وهذا دخيل يزن بذني. وبعدين توكلت بالله. لا إله إلا الله والنعم بالله والحمد لله. تاري الربع الخير أقرب من الشر للإنسان. لكن السلام على الغالبين. وعليكم السلام. السلام. يا هلا بالشيخ سحور. يا هلا يا هلا تفضل أهلا يا هلا يا هلا. هذا الشيخ غزوان طال عمره. إيه خلي الأخو عند أخوه. يجوز اللي قطعت هرجكم وفوا. هاي أبو عاكف الصحيح يا شيخ سحوم. الشيخ غزوان طال عمره تذكر وذكرنا هذيك الايام الراحل. اقول يا طويل العمر تفضل يا ولدي يا مشعل قول. اقول وكاد انه بايام الغزو هذيك اللي تسولف عنها طال عمرك الشيخ سحوم ذبح كثير من عرب البطاح. صحيح يا ولدي من قبل هذيك الايام والشيخ سحوم عيش بالمدن
يعني ما شارك ما ذبح أحد؟ لله ما شاركت وما ذبحت. هذا لو الشيخ صح ومشارك بعد، إن كان ما ظلاه من عرب البطاح مخلوق. ولدي يا مشخ، خلوه يا حميد. اي كن ذبح تاليهم ووفيت على ثالث شيوخهم. ثالث شيوخهم؟ اي اخوي غزوان قتل اثنين وكنت وفيت على الثالث. اهتدوا بالله يا الربع، اهتدوا بالرحمن. لا اله الا الله. هذا حكي من 20 سنة نسيناه وخلص، والحمد لله هذا حنا هنعيش بخير وامان. يا الربع، اللي ينبش الماضي مثل اللي ينبش القبور، وما يلقى غير اعضاء وديدان. لله لله يا اخويا سهل، القرايه ما تنتظر، ما اقدر اوخر سفر اكثر. باكر تنزل لمحطه القطار وتعاود الشيمه معك. والصوف عمك الشيخ سحوم والديان هنزل بيه باكر لمدينه، يطيح بيه غيرك يوكلوا بيه مشعل ولد حميد امين ويعرف الطريق. اقول لك خلي عنك كل هالامور، عبوه هو ودرى مني ومنك. زين وبي سالفه ثانيه، يعني هيك كنت ود انتخيك بيها يا اخويا صافي. نوره بنت حميد. ها بي بالله عليك بابوي، يمشي لك بيها وتكوني لك. انت تجوز حين تروح علينا الحولة الجاي؟ ان شاء الله ان شاء الله. ويكون عرسي وعرسك بيوم واحد؟ باذن الله يا سهل باذن الله. عواف يا سلمى. الله يعافيك. علامك مستعجلة وقفت اقولك يا خير. ما بي غير الخير، جبت لك قريب هذا ميته تقوي شعرك وتخله مثل الحرير. قربي جاي. خذي. اي خذي، الوي خايفة. ما انا خايفة بس ما يلزمني. انطيه للنوره لعاد وقولي لها هذول من ام مرقين ترى عطيه وما منها جزيه. مكثوره الخير يا ام مرقين. هنا يا سلمى. يا خير. قال صافي ودي سافر غد للمدينه. هيا نورة. عواف يا خيتي. يا هلا يا هلا بسلمة، هي عافيك. تفضلي تفضلي. حلفت ما تقولي، كمل اللي بيدك. ايه لجل واجبك يا بنت الناس. اكبر واجبك، كل مطارحك خير وبرك. الله يبارك بيك. اجيب لك مسند. خلاص يا بنت الحلال هريني قاعد. هذا سهلك جير عليك. الله يجيرك، ما هن محرزات، انت بس ارتاحي. كنت خلصت من زمان لو ما هالهيزة اللي صارت بين اخوي مشعل واخوك عاكف الله يسامحه. ايه الله يصلحهم، مدري ميتة ودهم يخلصونا من سوالف الجهال. عنداري اقوم اديرك كوا. خلاص يا نورة حلفت ما تقومي. يا ناس ايه بس ودك عاد ما يكون ابوك زعل منه. منه اخوي عاكف يعني. ايه وعويش يزعل، ما هو يعرف عقل اخوي مشعل. قولي زين ان الله ارسل لهم طليبك الشيخ صافي قبل ان يطيح دم. ايه الحمد لله. ادلف عنده الشيخ غزوان طال عمره وطيب خاطر ابوي واخوي وخذاهم، تراهم الحين عندكم بالبيت. هم يتقاتلوا ويتصالحوا وما تروح الا علينا يا حصرة قلبي. سلامتك من الحسرة. يسلمك.
تشمي هو بالله تشمي ريحة. اي جابها سهلة العلان من المدينة وكان جاي عبوي ودها طلبتش. اي بس يلا عاد خلها بالقلب تجرح. ما صار غير الخير باكر يعاود عبوتش ويطلبتش. باكر وده يطيع على المدينة ينزل الصوف. اقول لك يا سلمى خلها بالقلب تجرح حظ مر من حظك. سهل العلام طايح طالع على المدينة والشيخ صافي لاحق القرايه وخرتنا انا وانت مثل مرقيب نجمع عشب وعقارب. وليت الصافي خلص يا وليت ودك تسافر يا بعد عيني. ترى يا وجوه الخير الحاضر يعلم الغايب قهوتكم الليله عندي واريد الجميع يحضروا وفرح قلبي بشوفكم وانتم ملتمين حول وليد صافي قبل ما يمشي ونطلع معه بعد على ظهور الخيل ونوصله لمحطه القطار. لله يا ابو عاكف قلبي ما يحتمل الوداع. يمشي صافي وندز معه سهل العلان وصلوا لمحطه ورجع الشيمه معه. سهل العلان وده ينزل الصوف باكر للمدينه طال عمرك. ما يخالف يا سحوم نشوف غيره للصوف. هذا مشعل يدل درب المدينه. الشياح صار لها يومين ما وصلت مرعى زين اخذها باكر على الواحه. خلي عنك انت يا مشعل والشياح نلقى من يرعاه. الصوف يقدر ينتظر لكن الشياه ما تقدر على الجوع والعطش. هذا ولدي عاكف قاعد باكر يطلع ينشر بالحلا. من راعي كلنا رعيان يا ولدي وما احد يكبر على رزقته. انا ما اكبر على رزقتي يا طويل العمر بس يعني زين يا ابو زين الراعي رايك والشور شورك يا طويل العمر. ايه وانا امشي معك بعد يا عاكف ادل المرعى الزين. لا لزوم خلاص انقضت يا ابو مشعل انقضت. ايه وايش رايك يا طويل العمر نطلع انا وانت وابو عاكف باكر للقنيس نروح الواحه ونمضي يومنا هناك. ايه جبتها يا اخويا سحوم. القنيس يرفع الحزن عن القلب ولو لحين. سلامتك من الحزن يا طويل العمر. الله يسلمك ويسلمكم جميع. بس فراق صافي ما هو بالهين على قلبي الربع. صافي غالي على قلب الجميع. يلا ترخصولي. يلا تراني انتظركم الليله. وانت يا ولدي عاكف تراه مشعل مثل اخوك. ها وانت يا مشعل أودي أوصيك بأخوك عاكف. أي هو الأخو ودي وصاع على أخو. يلا السلام عليكم. بمان الله طال عمرك. السلام عليك. مع السلامة. بمان وي انتظر شوي. الحين يا وليدي يا صافي يتجمع الربع عندنا وباكر من الفجر تمشي بمان الله. الوقت ضاع من بين يدينا مثل الرمل
هي اللي انساب من بين الاصابع. ما وعيت عليك ما جيت وما يتودك تمشي. ترى يا ولدي بقلبي في كلام كثير ودي هقوله لك. قلبي عطشان لكلامك يبا، وكل كلمة ينطقها لسانك أحفظها بعقلي زاد من عمري. يسلم عمرك يا ولدي، وصيك بالقراية، القراية يبا تقربك من العدل، وصيك كل مخلوق بعربك لأنهم الجلد اللي هيكسو عظمك. وصيك يا صافي بالسيف والفرس تحافظ على طهارتهن مثل المية اللي تشربها. ما طلبك توعدني بلسانك، الوعد الصافي ألقاه بعيونك يا ولدي. وقد نضارب باب البيت يا نضوة، عساها تهدي درب عابر سبيل بهالليل ويلفي علينا. صافي. نعم. دموع الأم مربط ضعفها يا ولدي، وفراقك ما هو بالهين يا ولدي، ما هو بالهين يا صافي، ما هو بالهين. هانت يا شيخ سحوم، هانت يا طويل العمر. تراني طولت بالي ولا كنت يم؟ لا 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 لا، مليح لطولت بالك. أري طول باله تقصر طريقه ويوصل لمراده. ها لا تشيف لعاد قولك زين انه مصلحه عاكف عم يشعل، لان كان الشيخ غزوان اصلحهم قام بواجبه طال عمره. ايه واجبه. ايه قلت لي شفت ام رقيط؟ اي شفتها شفتها وخلص. زين، وباكر الشيخ صافي يمشي للمدينه وحنا نطلع للقنيس. اي القنيس يا ابو عاكف، ما بي شيء بالدنيا هزير من القنيس. القنيس يرفع الهم عن القلب يا طويل العمر. Thank you.
اهتدي بالرحمن يا عمتي. لا إله إلا الله، الفراق ما هو بالهين يا بنات، الفراق قاسي ومر. ردهم سالمين غانمين يا رب. مر بهالزمان يا دري وداري، سر الرمل هو مثل الرمل يا دري وداري دايب. ومر بهالزمان يا دري وداري، سر الرمل هو مثل الرمل يا دري وداري. حكموا عليه وظله اختفى، ظله يباري ضش القلم